السلام عليكم ورحمة الله. شكرا لكم على المشاهدة يا أغلى وأحلى متابعين. تعرفوا معايا على بعض لاعبين أسود الأطلس، لاعبين الفريق الوطني، الأعمار ديالهم وكذلك المدن ديالهم. نبداو على بركة الله. وليد الركراكي من مدينة الفنيدق، ما شاء الله. ياسين بونو من مدينة تاونات، السن ديالو 31 سنة واخا ما كتبانش عليه. كذلك زكريا أبو خلال من مدينة أكادير، السن ديالو 22 سنة. سفيان بوفال من مدينة مكناس والسن ديالو 29 سنة. سليم أملاح من مدينة الناظور والسن ديالو 26 سنة. عبد الحميد الصابري من مدينة قلميمة، إقليم الرشيدية. عبد الصمد الزلزولي من مدينة بني ملال والسن ديالو 20 سنة. حكيم زياش من مدينة بركان والسن ديالو 29 سنة واخا ما كتبانش عليه. سفيان النصيري من مدينة فاس والسن ديالو 25 سنة ما شاء الله. رضا التقناوتي من مدينة فاس والسن ديالو 26 سنة. عز الدين أناحي من مدينة الدار البيضاء والسن ديالو 22 سنة ما شاء الله. أشرف حكيمي من القصر الكبير والسن ديالو 24 سنة. نايف أكراد من مدينة القنيطرة السن ديالو 26 سنة. أشرف داري من مدينة الدار البيضاء السن ديالو 23 سنة. غانم سايس من مدينة الناظور السن ديالو 32 سنة. عبد الرزاق حمد الله من مدينة أسفي السن ديالو 31 سنة. وليد الشديرة من مدينة مراكش والسن ديالو 24 سنة. وكذلك سفيان أمرابط من مدينة الناظور والسن ديالو 26 سنة.